محمد، هاي راني موجد لك ال live. يلا السلام عليكم حبابنا، مرحبا بكم boutique Prix Top تاع كرناسيل، toujours جديد حبابنا. راه عندنا شوية جديد، مرحبا بكم. رانا في ال rayon تاع ال femmes كيما راكم تشوفوا، هذا étage spécial غير femmes. راه عندنا شوية جديد، ماشي شويه، عندنا جديد ما شاء الله. غير ما كناش نديرو ال live وكل شيء لهينا. هيا شو محمد، روح خويا شو نتعاونوا، روح نديرو بيجاما. يا وسام حنبوك وري لي les modèles تاع بيجاما هنا. هيا هاك. Bon جماعة قعدوا معنا، راني ندير لكم ال live غير تاع ال femmes. راه كاين سلعه شابه شابه بزاف حطيناها، ندير لكم ال live عليها، qualité كلشي كاع. كاينه السلعة تاع اسبانيا هنا وكاين تاع بنغلاديش، باش تكونوا عارفين شا كاين. يضرا les modèles. شحال هاد البيجاما؟ هذه 170. 170. شا فيها les tailles؟ S، M، L، XL، 2 XL حتى ال double XL. هادي ال double XL شديد شويس. ام يوسف الله يحفظك وبارك الله فيك. هذا الموديل ثاني. ها هذا. ديزني هذا. جماعة في الديزني، ها qualité، يبقى تكونوا عارفين شا كاين. حل حل، ها وري لهم وري لهم، ها قلشهم. زيد عندنا هذه جماعة، عندك كي دايرة غليظة، هذه تاع النوه direct تاع برد، ها جاي وقتها. فيها ال bleu، فيها هذه. هذه عليا مستالي قالت لك بيجامات. ربي يبارك وربي يحفظكم يا رب، امين الله يحفظك. جماعة les modèles كاينين شابين، كاين اللي يبغوا simple كيما هكا صاي، وكاين اللي يبغوا فيهم هكا ال motif، ها كيجي داير. قلب قلب محمد قلب. زيد شا عندنا؟ مازال فيها les modèles؟ مازال. مازال فيها. ها هادي فيها هادي الميكي تاعها ثاني شباب. عندك كي داير؟ عندك هاي كي داير، هذه كبيرة. فيها حتى 3 XL حبابنا، ما تكونوا عارفين شا كاين، فيها حتى 3 XL ça y est. فيها ال grande taille تلبس غاية كاع كيما هادي S، ها هادي Primark، تكونوا عارفين شا كاين. ها كاين les modèles فيها grande. Ça y est Primark qualité شابه جماعة. عندك كي دايرة؟ عندك رتبه qualité شابه. عندنا هادي تاني، عندك كي دايرة؟ غير كيفها هذه فيها S كتري، هذه صغيرة، هذه M، S، L. شايله. هذه في حتى ال XL، حتى ال XL. كاين les modèles اللي كملوا la taille تاعهم، خاش هادو حطيناهم هاد السيمانة وما كتبش ربي ما درنا لهمش ال live. Ça y est جماعة مازال راه كاين، قعدوا معانا. هادي شحال دارت البيجاما هادي؟ هادي 170 غير كيف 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 le même. غير الموديل يختلف. ها عندك موديل زاوج تاع بيجاما، ها هذا 170 جماعة. بيجاما شابه، راني نقول لكم ونعاود لكم، بيجاما في الغليظة ça y est، ماكشي تاع coton، هذه الكبيرة والغليظه. عندك كي دايرة Primark، ها les modèles شابين فيها. زيد شرا عندنا محمد؟ هذا les couleurs. بعد شو شد عليك؟ ها les couleurs، ها les couleurs عندك كي داير. Ça y est هاكا هادو ورينا غير les couleurs، دوك يعرفوا البونطالون تاعهم. عندك كي دايرين هذا السروال ينقلب، ها السروال تبغي هاكا احمر كاع ولا تبغي هاكا مخطط ثاني بال blanc. Ça y est كاع 170 170. زيد محمد عندنا هذه ça y est وريتها لهم. هاتشو نروحوا منه موديل زاوج. كاين موديل زوج تاع 150 يبدا منه. عندنا موديل تاع 150، ها هذا موديل زوج، هذا déjà راكم عاقلين عليها، خدمنا منها déjà شابه. هذه تمشت لنا غاية شابه. هذه فيها ال 44، ها هذه حتى ال 44 50 فيها، ça y est فيها XL وكل شيء. عندك كي دايرة بيجاما، نجبد لكم بونطالون تاعها تشوفوه. ها هذا بونطالون تاعها ثاني جاي لباس، ماشي داك ال slim هذاك. Ça y est ما يجيش slim بزاف من تحت، شباب شباب لباس. زيد خويا زيد زيد وري لي les modèles. الزوج تاعها غير هي سروالها uni. قال لك عندكم Cosmos bébé؟ لا ماش كاين Cosmos والله. هذا الموديل الزوج 150. هذا ثاني ال bleu تاعها ثاني، البونطالون تاعها يجي simple 150 ça y est ب 150. هذا ثاني موديل جديد اللي جبناه هاد الخطرة. وكاين هذا ثاني، هذا تاع ال col كي الفيستا 150، هذه ثاني ب 150. عندك كي تجي دايرة. كاين اللي ما يبغيش التريكو يبغي هكا classique. Ça y est 3 XL 4 XL فيها. ها هادي بتكونوا عارفين. اسمح لي شو محمد، عندك 3 XL راه فيها. زيد ها 3 XL، ها ال M، ها ال M تاعها. المهم فيها grande taille، فيها les couleurs. عندك les couleurs كي شابين. عندك زيدي تشوف محمد les couleurs، زيد لي. عندك هكا، عندك les couleurs كي شابين. هذا ال jaune يا درا خويا. ها زيد جماعة السلعة راهي كاينه، قلت لكم مرحبا بكم ويسمحونا ما درنا لكمش ال live، الله غالب. ها شوالا السلعة ما شاء الله. هذا ثاني 150. دخلت السلعة كاع في رحبه الخطرة تاع الترك، تاع اسبانيا، تاع بنغلاديش، حطينا لكم presque كلشي مع بعض. يا درا les modèles، يا درا يا درا les motifs كي شابين. يا درا زيد خويا deux XL 3 XL c'est-à-dire كاين grande فيها grande taille. عندنا هذه ثاني la suite تاعها ثاني كيفها شايله. شولا هذه بال simple، هذه تجي à fleurs وكل شيء، فيها les motifs بزاف. كاين اللي يبغوا هكا ال simple. Ça y est همالا في ال simple ثاني. Toujours جديد. ها عندك في ال noir تاعها. Imprimé شباب. هذا السروال تاعها، هذه في ال coton ça y est. واللي يبغي حاجة غليظه، ها هادي راهي كاينه هنا. وكاين uni. عندك في ال noir تاني شابه. XL. عندنا هذه تاني، عندك كي دايره. كاين هذه تاني deux couleurs. Ça y est، pantalon تاعها bleu nuit ça y est. والبيجاما جماعة ما شاء الله، اللي خاصة moins cher تاني راه كاين. ال demi-manches بها بالشورت، ها 90000، 90، 90000، 90000، 90000. زيد عندنا منا 150، 150 mille. عندك les modèles كي دايرين، ها هادو تاني ب 150 جماعه. هادي تاني جاية رطبه بزاف ça y est. هذا fort. 150. فيها les tailles. هادي في ال coton، هادي coton هادي، وكاينه هادي تجي رطبه بزاف، رايحة كيما القطيفه، هاي شابه. Boutons، هادي tricot. Ça y est، هادي تاني جاية pull V وكلشي. هادي grande taille. عندنا هادي ال rose فيها غير ال grande taille جماعه، هادي فيها ال grande taille 3 XL، 4 XL، حتى 5 XL راهي متواجدة فيها تاني. زيد شرا عندنا تاني هنا. كاين هاد التريكو تاني شباب. عندنا هاد التريكو تاني حاطينه. كي ال sweat داير. شحال دار؟ 100 mille، 100000. ها هو ال sweat ثاني تاع ال femme. عندك les modèles. هذا تريكو وحده. جماعة، هادو كاع تريكويات ب 100000، هادو كاع 100 mille، 100 mille. هاليك les modèles كي دايرين، هذا ب 100000، ها هو هذا. هادو les 100000. Ça y est، 100 mille، هادو كاع ب 100000. زيد عندنا هذا تاع ال sport، اللي بغا يدير به footing كلشي تاع fillettes تاع ال femme، وانا نقول ها هذا. فيه ال M وال S. Ça y est، هذا même يروح حتى piscine، بتكونوا عارفين شا كاين، هذا même piscine نجمو يترينو به. ها هذا الاركوت هنايا كلشي عندك صح. هذا 50 في ال V. هادو اركوت كاع كيما ندارو، كاع européen، كاع ب 100000. Ça y est، كاع 100 mille. زيد عندنا هادو، عندنا هاد الفيسا تاني شابه، عندك كي دايرة خفيفه. هادو كاع 100000، كاع اللي غادي نوريهم دروك كاع presque 100000. Les vestes هنا 100 mille. فيها deux couleurs. C'est bon، فيها شحال les couleurs. عندنا البونطالون هذا جماعة اللي كان كمل، هذا عاود دخلنا لكم منه quantité ما شاء الله. ها هو عندك هذا رايح حتى القنت، هذا كاع تاعه. هاد شنو نضربوا دوره خفيفه. عندك هذا السروال كاع ب 190، هذا اللي كان كمل جماعه. هذا في ال à carreaux شباب شباب بزاف، tissu تاعه الاستيك، ما تامنش، tissu تاعه غليظ، هذاك الالاستيك ماشي رقيق هذاك اللي يتقطع، هذا tissu تاعه غليظ جماعه. عندك كي داير كاع ب 190. عندك couleur اللي فيه. فيه حتى 4 XL. هيا تورينا les couleurs. Les couleurs كاع خويا. عندك les couleurs كي شابين. عندك à carreaux تاع ال femme و les tailles، شنو نوري لهم les tailles غير من الاول. عندك هذه 2 XL. هذه XL، فيها حتى 4 XL، 190 جماعه. هذا jeans femme original تاع اسبانيا، بتكونوا عارفين شا كاين. Ça y est. محمد كيراك لاباس؟ تاع الحجاب قالت لك ام وئام نسلم عليك، الزبونه تاعك ونعم الرجال. هيا ها خويا. الله يحفظك. هيا ها، كاين اللي يبغوك مازال، ها وانا حسب ما يبغوكش بزاف. غير وحده ما عليك، غير وحده بزاف علينا. جماعة مرحبا بكم، السلعة راهي كاينه تاع ال femme. عندك كي داير بونطالون تاع ال femme شباب بزاف بابنا. عندك كي داير بونطالون تاع ال femme، قلت لكم يتكسل. عندك les tailles تاعه، هذا كيما هذا لباس، هذا ال لباس. كي نقول لكم كاين 3 XL وكاين 4 XL، معناتها كاين ال grande taille. عندك هذا هنا XL وافي، عندك قده ما يجي slim، كاين اللي ما يبغوش slim نساو كلشي راه كاين. هادو كاع ب 190 جماعه. Ça y est، quantité راه كاين. كاين هذا يروح كلاسيك بزاف، هذا يروح كلاسيك. نحلوا لهم غير واحد. محمد شد لي تليفون تاعو هاكا، هاك شوف محمد، هذا يروح كلاسيك جماعه. عندك كي داير، عندك هنا تاعه، وري لهم شوف محمد، عندك هنا كي داير. Bébé. الجيب تاعه كي داير، ياضرب ياضرب الجيب تاعه كي داير محمد، ياضرب الجيب شباب شباب كلاسيك. ها صحاب الادارة وكل شيء، هذا يساعدكم غاية. ها زيد نوريكم هذه couleur ثاني شابه بالبزاف. هذه la couleur هذه bleu nuit. عندك la couleur تاعها كي شابه. عندك جيب غير جيب كي طابعه عندك حبابنا، ياضرب ما شاء الله. زيد خويا، عندك هادو كاع ب 190 جماعه، كاع 190. هادو كاع لينكيز فيهم grande taille، فيهم حتى 4 XL. عندك 2 XL قدا غادي نوريكم، هذا XL 2 XL غادي نحلها حداكم وتشوفوا. راك تشوف قداه عندك يتكسر. Ça y est، ها زيد كسر ها. تقطعت. ما يتقطعش. عندك زيد تكسر، عندك يزيد يتكسر، عندك غير خلع وحده. ها par exemple هذا، ها غادي نطوندو جماعه. ال tissu تاعه شباب الاستيك في ال espagnol، ماشي هذاك اللي طوندا ما يعاودش يولي، هذا يتكسر normal يعاود يولي. Ça y est، وري لهم تشوف les couleurs محمد. عندك les couleurs كي شابي راهم فيه. كاين bleu nuit. Ça y est، les couleurs كاع راهم فيه. Vert militaire، toutes les couleurs. 190 جماعه، سومه شابه. عندنا فيسا ثاني بغيت نوريها لكم هذه. ثبت لك قالت لك وين les vestes تاع شاشره، قلت نهودو تحت. دوك نهودو لتحت ونورو لكم. عندنا veste تاع ال femme. ما شاء الله، هذه فيها les tailles من M، S، L، XL، double XL. فيها حتى double XL. جماعه، 10 تاع les couleurs، شوفوا كي دايره. هذه حاجة الاولى يبقى تعرفوا القرمونه تاعها تنقلع، ça y est. شوف. عندك جيب تاعها كي داير. عندك هنا. عندك كي داير. عندك غير ال cordon تاعها. والحاجة شابه اللي فيه شوف. عندك كي داير. Formidable. اسمح لي، تشوف طويله، فيسا جاية طويله، صحاب الحجاب يلبسوها normal، جاي مسطوره. الحجاب عندك كي داير، عندنا في ال bleu تاعها، ça y est. Bleu ciel، هذه bleu ciel. ال bleu تاعها شابه تاني. Orange، عندها ثاني هذا bois de rose. عندك ال rose كي دايرة تاعها، عندك qualité كي دايره. هذا bleu. عندنا bleu piscine تاني، عندك كي داير كاع فيهم هادي بال cuir عندك. كاين واحد اخرين نوريهم لك فيهم. كاع عندك كي داير. فيها السلسلة هنايا، شوف. وكاين اللي فيها les boutons هنا، الجيب. Les boutons بلا سلسله. ياضرا عندك فيسا كي دايرة. جماعه، السلعة اسبانيا ولا يبا تكونوا عارفين، تشوفوا نجبدوا لهم ticket. ها هادي السلعة تاع اسبانيا، ça y est، السلعة تاع اسبانيا. شحال رانا دايرينها محمد؟ هذه رانا دايرينها 370، 370. ها bleu nuit تاعها. عند bleu nuit تاعها جماعه، مازال فيها les couleurs. عندك bleu nuit تاعها كي شابه، عندك blanc، هذه blanc غير اللي يحصيرها يديرها. عندك كي داير، عندك blanc كي داير خويا، ها لا قوليش. ها ال noir تاعها. ها ال noir تاعها كيما قال لك، ها ياضرب جماعه. قلت لكم فيسا عريضة ما تجيش slim، طويلة تاع حجاب، هذه profitez دو منها، انا نقول لكم تسحقوها بالبزاف. Bleu fond تاعو imprimé. ياضرب. كاين هذه bleu. وين ال rose تاعها؟ Ça y est، les couleurs شابين راه فيها، ça y est. نزيدو لكم منه، مازال باقي منه. عندك grenat، عندك شا فيها les couleurs ما شاء الله، عندك شا فيها les couleurs. فيها ال moutarde، rose bois، الاخر rose fuchsia، وال vert militaire، وهذا ال bleu piscine. بزي راك معايا توري لي les couleurs. ها جماعه، هادو كاع 370. قلت لكم les tailles من S، M، L، XL. ها هذا deux XL، ها ال XL وها deux XL، تجي série حتى deux XL، من ال S حتى double XL، صحيح بابنا. وافيه جاي. والسومه شابه، 370، فيسا في ال original غادي تديها. هذه espagnole، ça y est، حاجة qualité شابه بالبزاف. La veste باقي غير شويه. شنو نديرو بهاد الفيسا الاولى؟ هذه انا عجبتني، هذه صورتها لكم غير دروك. هذه فيها ال M فيها ال S وال M، هاد deux XL تاعها، ça y est، هاد double XL، هاد double XL، ça y est. نوريكم دروك فيسا كي دايره. حنا نبغوا نورو ال noir toujours، نبغوا نبدلو، نبدو بال noir. عندك كي دايرة جماعه، فيسا شابه بزاف، profitez. عندك كي داير، كاينه شي صوالح، هي السلعة نحطوها والله ما تعاود جماعه، ها ما تعاودش شغل كيفها ولا خير منها، ça y est. عندك كي شابه، زيد خويا. فيها ال blanc cassé. شاولا من ال noir، ماشي كيفهم ال noir. هاد تجي col officier، ما تجيش فيها الاخرى، هذه يجي فيها ال col. عندك كي داير. فيها la chaîne sur le côté. يا زيد، عندنا ال rose تاعها، عندك كي شابه. كاين الباش تاعها. عندك الباش تاعها تاني كي شابه. كاين blanc. ها ال vert تاعها. وها راهي ال vert. ها ال blanc تاعها. كاين ال gris تاعها. ها ال marron. ها ال gris. عندك كي شابه، عندك les couleurs كي دايرين. Gris. ياضر موديل شباب بزاف. ها ال rose تاعها تاني، هذه كيما ال noir. هذه كاين اللي تجي هكا، وكاين اللي تجي هكا simple، وكاين اللي تجي بال col، ça y est، بتكونوا عارفين شا كاين. هذه شحال رانا دايرينها؟ 320، 320، صحيح بابنا. عندنا الكارديغون ثاني، هذا دخل بالقابسه. حنبوك توري لي قابسه تاعه. ها قابسه تاعه، شو كي داير شباب بزاف. عندك كارديغون كي داير. خيط خويا. هذه la marque allemande. Allemande. Ça y est، هذه la marque boutique allemande. دوك نوريها لكم، دوك نوريكم قابسه تاعها. عندك يجي داير كارديغون طويل، ça y est. M، L، S. عندك كي داير هذه. هذه classique. Classique. هذه la marque allemande جماعه، بتكونوا عارفين شا كاين. هذه كاع سلعه تاع الالمان. فيها deux couleurs. فيها ال rose تاعها وفيها الباش تاعها كي داير، شو اسمح لك، وها ال rose تاعها، ça y est. فيها زوج تاع les couleurs. عاد شنو نوري لهم ديك المرة كاين لابستها باش يبان غاية. عندك rose كيشبه شو طيلي هذا. عندك في اللبسه تاعه كي طويل، بتكونوا عارفين شا كاينه، ça y est. هذا حتى ال genou. عندك وين هاود، عندك هاود كاع qualité شابه. هذه L وشافي فيها ال XL، deux XL. فيها ال S، M، L و ça y est. ما فيهاش XL، فيها L، ça y est، فيها حتى L. زيد شرا عندنا جماعه هذا ال botte هذا، ها شراه باقي لنا 450، ها شراه باقي لنا. عندك botte كي داير espagnol جماعه، presque étage هذا كاع كيما ندار، كاع سلعه تاع اسبانيا. رانا مدايرين فيه شوية بيجاما تاع ترك ولا بنغلاديش، ما تبقى كاع سلعه كاع اسبانيا، ça y est. ها ال botte شرا عندنا، les pochettes ها شرا كاين 160. ال sac ما شاء الله، ها شرا عندنا ال sac. باقي تاع 200، باقي تاع 2 pièces. كاين تاع 200 وكاين تاع 2 pièces. شحال رانا دايرين؟ تاع 2 pièces كاين تاع 400، كاين تاع 300. وكاين 420. وكاين 420. ها ال sac. كيما هذا يجي deux pièces، عندك يجي داير. هذا تاع استاذه ولا تبغي تقرا. صاي، الصغير والكبير، الصغير والكبير، الصغير والكبير، ها هو هذا الصغير والكبير، هذا deux pièces. شحال رانا دايرين حنبوك prix تاعه؟ هذا يدير 400، 400. شحال دار؟ 400، 400. 400. صح، 400، وهذا 420 mille. صح، 400 الف. هذا فيه deux pièces. هذاك لا، يجي pièce وحده، هذا اللي فيه deux pièces. هذا يجي pièce وحده، بصح ولا qualité. بصح top هذا. عندك كي داير، عندك يشبه. صاي، عندنا هذا deux pièces، هذا deux pièces، عندك كي داير. هذا ثاني deux pièces. وهذا كل pièce تاعه بالحزامه. صاي، هذا pièce صغيرة فيه الحزامه تاعه، وال sac كبير فيه حزامه تاعه، ماشي obligé تقلي حزامه. هذا شافيه. هذا كاين موديل. صاي، هذا pièce وحده. هذا deux pièces. هذا deux pièces ثاني، عندك كي داير. pochette. عندك. هذا فيه noir و gris. صاي، ثاني 400، 420 هكا. صح، شرا عندنا ثاني هنا تاع 130 mille، عندنا الصغار وعندنا الكبار. الصغار دوك نوريكم تاع 80، دوك نوريكم تاع 130. كاين هذا تاع 85. وكاين تاع 130. وكاين تاع 130 هذا الكبير. وكاين تاع 160 بالحزام. عندك هذا pochette كاع 130 mille. حبابنا، ما نطولوش عليكم، السلعة ما شاء الله كما راكم تشوفوا، الروبا راه كاين، les liquettes راه كاين ما شاء الله، هماله les liquettes طوال، هماله les liquettes هنا و les robes، ها راه كاين بونطالون هنا كاع كيما ندار، والسلعه كاين. شنو لهم الحجاب شوية نقطع لك ال live محمد. جماعه، هنا في السلة راه كاينه السلعه، السلة هنا كيما هنا راه كاين بونطالون تاع الدار وكل شيء راه كاين. هذاك 60. هذا 60 mille، هنا 50 mille. هذه 50 mille، هذه الويزات تاع 25. هذه صح، عندنا هذا تاع ال femme. صاي، هذا 40 الف تاع ال femme جماعه، فيه كاع les tailles حتى ال grande taille وراه فيه. عندنا هذا ب 10 mille كاع كيما ندار. صاي، هادو كاع les sous-vêtements تاع ال femme راهم كاينين. وعندنا السروال وحده هذا 50,000 جماعه، هذا 50 mille تاع ال femme. عندك كي داير. وين les robes؟ اذا كاين les robes دوك نوري لك. صح، هادو كاع ب 50,000، 50 mille. شنو هنا les tailles راهم فيهم؟ S. L، S، M، XL. حتى ال XL. صح، ودروك ما شاء الله غادي نقول لكم حجاب ها. حنايا خويا عندنا شيف سوري، ها ولا خويا الموديل الاول، بسم الله، 260. 260 mille حبابنا، شا ولا qualité، بتكونوا عارفين شا كاين، finition. برادا لوكس. عندك. برادا لوكس. عندك ال finition يسموه برادا. برادا واحد. عندك يجي داير. فيه واحد 10 تاع les couleurs، ال vert، ال mauve، ال beige، ال saumon، ال vert. وري لي couleur محمد، وري لي couleur. هاد le vert، هاد ال saumon هذا، كاين هاد bleu ciel، كاين vert olive، كاين هاد le vert، كاين هاد le rose، كاين روتانا vert. المهم كاين la gamme، هذا يجي standard. هذا الموديل الاول اللي وريناه لكم. هذا standard. toujours ال modèle الاول فيه كاع les couleurs اللي وريناهم لكم دروك. يعرفوه. صح. كاين هذا تاع ال bouton، اش كي داير هذا، شباب بزاف هذا فيه من 46 حتى 58 les tailles. les tailles مكا. شحال ال prix تاعهم؟ 280. 280 الاخر، 260 الاول. وهذا 280. وهذا 280. صغال هذا تاع les boutons. محمد، شو نجي انا منا باش نكذب لك، خاطر مانيش نكذب غاية هاكا. ها les couleurs تاعه، ها ال noir تاعه. زيد زيد وري لهم مازال. كاين هذا تاع كرافاطا 280 ثاني. ها الموديل الثالث. هذا ما 46. هذا موديل الاول 260، وهذا ثاني 200 و هذا تاع deux pièces دي 350. 350 deux pièces. عندك كيجي داير. وهذا تاع البوطونه. 280. هو وهذا تاع كرافاطا. 280 كيف كيف. زيد. هادو شو شاف فيهم les couleurs؟ عندك ها ال beige bleu، ال vert، ال beige، شو شاف فيهم؟ ها ال noir. جماعه، les commandes تنجموا ديروا ثاني، كاين livreur يوصل لكم حتى الدار. نقول لهم détail و gros. détail gros للزوج، الجملة اللي خاصها مرحبا به، ثاني نديروا له سومه شابه. زيد شو ولا quantité جمله، ما تجونا جماعة على زوج حبات وثلاثه، قال لك quantité. معليش، هذا يدير 260. 260. هذا فيه من 40 حتى 46 les tailles. من 40 46، من 40 حتى 46. زيد. فيه les couleurs ثاني هذا، ها شوف، فيه ال vert، فيه هذا الباج، فيه كاع les couleurs اللي تبغي، حتى الباج تاعه شعر شباب. عندك le vert هذا كي شباب. كاين هذا جديد، manche عريض، هذا ال manche تاعه عريض. اسمح لي. شوف صفيان، هذا ال manche تاعه عريض. عندك اللي يتقدى. هذا جبته كمل قبل ما نديرو ال live. عندك كي داير. هذا يجي standard. حجاب نيشان، هذا السترة نيشان ها. قال لي ثلاث حبات ولا اربعة منه، غادي نعاود نجيب منه. وهذه العباءة كيما موالف ها. هذه كنت خادمها déjà من قبل. هذه يدير 290. قال 290. تاعها كي داير في ال noir في كاع. نجو لل تاع ها هذا جديد. هذه دات منها vendeuse نيشان. هذا بالاسلام شوف. هذه vendeuse تحت دات منها. شكون هي؟ مريم. هاي داير منه شباب شباب، فيه لبسه شابه جماعه، جاي مستور. يدير 360. عندك كي داير يجي تال تحت طويل. ها هذا فيه les couleurs، شو شافيه فيه الموف بيه بالاسدال تاعه. هادو بصح وري لي هادو، هذا بال blanc، هذا ال mauve بال blanc صح. ماشي مشكل، تنجم تبدل الاسدال، تبدل عادي. هاي هادي وري لهم، نجمي تدي couleur هادي تحتانيه كيما بغيتي. شو قلع قلع محمد باش نفهموهم. هذا انت تختاري couleur اللي عجباتك، ال rose ولا الموف، اي حجاب مع اي اسدال. صاي انت اختاري اللي تبغي. par exemple تدي هذا، تبغي تدي مع هذا ال blanc، ولا تبغي تدي معاه كيفه، ولا تبغي ندبري راسك انت، خيري couleur اللي عجباتك. كاين la taille 1 ولا taille 2. ça y est la taille 1 شحال تلبس؟ la taille 1 شحال تلبس؟ la taille 1 تاع صغير شوية و 2 كبير. ها par exemple ها عندك كي داير هذا الباج مع ال blanc cassé. عندك ما شاء الله. زيد زيد محمد زيد زيد. هاك هاد la couleur ثاني رائعه، اش كي دايرة. شوف 360 360. ايا ها راني ندير لكم l'affaire، روحوا مرحبا بك. ها les couleurs ما شاء الله، اش كي داير هاد la couleur، اش كي دايرة. ها les couleurs جماعه، les couleurs شابين، بتكونوا عارفين شا كاين عندك كي داير. ال qualité جماعه، qualité شابه بالبزاف. ça y est شحال دايرهم؟ شحال عاود فكرني؟ هادو 360. 360. وكاين موديل عندك، شوف par exemple هذا ما بقاولناش تاع الاستال تاعهم برادا، ما بقاوش. شوف هذا الاستال جاي كريب، وكاين استال يجي كيما ال tissu. تقارع عندنا couleur يتبدل في التليفون، على بالك غير صبر. لا بالضو يتبدل les couleurs على بالك. قارع قارع شو محمد، هذا هاكا couleur تاعه، قارع شو هاكا يتبدل عندك، راه يتبدل في les couleurs. يهضر على الموف، هذا موف شباب تاعي. هذا ال tissu تاعه والاسدال c'est le même، فهمتني؟ tissu شباب. الاخر كان في الكريب، وهذا même tissu تاع الجلابه في الاسدال tissu واحد. لا ما شاء الله. هذا يجي شرعي يجي، هذا taille 2 يجي كبير، لبسته 52 50. اياها عريض شباب، qualité جماعة. ايوا عاونوا روحوا. ça y est حبابنا مرحبا بكم. ها هذا الشارع كاين الخمار، طقم الصالات. ها ولا طقم الصالات، طقم الصالات كيما نوريكم هنا في ال uni، وعندي في العريض كاع، وعندي في ال imprimé هنا خدمته spécial السمانات هذوك اللي يخدموا deux pièces، شو كبير هذا عريض. هذا هو la jupe تاعه plus تاعه mais عيطوا. ça y est وجماعه الشال ها هذا، خلينا نشوف نوري لهم هنا الحجابات. هنا الخمارات من 35000 imprimé حتى 55 60 حتى 70000. ça y est حتى 70000 تلقوه هنا، الغالي كاع 70000. 65 هذا الغالي كاع 70. عندي في ال satin uni غير 50000، وكاين هذا ال satin imprimé ما لعبش. عندك les couleurs كي شابين، عندك هذا كي داير satiné ب les strass. كاين هنا هذا ال uni تاع الكرب، هذا ال simple كاع، هذا 60000. هذا كاع 60. عندك les couleurs، عندك les couleurs، عندك les couleurs ما شاء الله. زيد اسمح لي، عندك من les couleurs. هذا الكبير اما 50 راه كبير. طقم الصلاة ما قلتش شحال، قالت لك طقم الصلاة 100000. قول 100000 100000. قول لهم اللي تلقى اقل من 100000 جي نعطيها باطل. هيا ها انا تسعفيني تدخلي كاش حال تقولي لها لقيت قل 100000 وعندي باطل. روحي ça y est صوري له ça y est متاكد 100000 جماعة ما غاديش تلقوا هذا ال prix. عليك هذا الشرعي uni 150 ل 150 فيه كاع les couleurs. ça y est فهمتني. اما 50 كاع اما 50. المغرب tissu يختلف شوية شرعي يدير 75 10000 زيادة. طقم الصلاة شحال ça y est 100000 لونسيت لكم. عندك هنا les couleurs كي شابين. هادو هنا ساتان تاع الترك 65. عندك les modèles بتكونوا عارفين. هادو تاع الكبارات هنا ثاني كاين les bonnets، كاين الخير. صحيح النقاب اللي بغات تنقب ها. كاين هذا cagoule النقاب هذا دي 50 mille يجي تحت الحجاب. ça y est تاع الترك ها voilà وريه لهم هنا. قلت لك لقيتها ب 130 طقم الصلاة. قولها 100. اي ça y est ها دي confiance روحها ها 100000. هادو 50. هادو les manches وحدهم 35 mille les manches شابين. وكاين cagoule، هذا cagoule يدير غير 50 mille. زيد bandana السلعة راهي هادو les accessoires. هذا ال broche ها ولا غير 10000 تنقية اقل من 10000 اكثر من 10000 روح. ça y est ها زيد. هادو هنا les boucles ماشي حاجة. كاين هذا bijou bijou في ال double large يدير 50000 معروف. كاع les couleurs. كاين هاد les couleurs وكاين هادو راه شوف ها هذا. وغادي نزيدو ندخلوا les couleurs جدد. هاي حبابنا ما نطولوش عليكم. وعندي اسدال وحده يدير 100. وحده اخرى الثاني قالت لك يديروا 150. ها علاش قلنا حنا غير 100 تاع 100000. روحي صلي روحي نعاونوكم. ça y est جماعة هيا مرحبا بكم، نهاركم مبروك والسلام عليكم.